الحقوني، الحقوني، ساعدوني، ساعدوني، بعد عني. بابا، بابا، بابا لا تتركني. نرجس. بابا. نرجس، نرجس، تمام بنتي، خلص اهدي، تمام اهدي نرجس، بسيطة يا بنتي، منام بشع، خلص لا تخافي، اهدي اهدي، لا تخافي لا تخافي، كان كابوس صحيتي منه. خدي اشربي مي. صرتي أحسن؟ أحسن، إيه. إذا بدك بضل قاعد هون لحتى ترجعي تنامي. شفت هداك الوسخ بمنامي. بعرف إنه أمي حكت لك كل شي. إيه هي حكت لي. أنت قتلت حدا من قبل؟ لا، بس هذا الوسخ، قصدي أي حدا تاني بيفكر يأذيكي، إذا بشوفه عايش بقتله من دون ما أفكر بنوب. كنت رح تقتله؟ أكيد، يلي حاول يعمله بيستاهل عليه القتل. اسمعيني، بعرف إنه صعب عليكي تنسي يلي صار معك، بس رح تنسيه مع الوقت، بدك تنسيه. أنا قبلت أعمل كل شي بس من شان أحميكي. إيه. هالشي ممكن ما يطول، يمكن كل واحد فينا يروح بطريق، بس ما بدي إياكي تنسي إنه في عندك عم اسمه ماهر. إذا كنت قريب ولا بعيد، على طول أنا موجود، وما رح أسمح لحدا يفكر يأذيكي أبداً. لا تنسي هذا الشي، تمام؟ عمو ماهر، شكراً إلك. نوم الهنا بنتي.